ديروا لايكات اخوتي، ديروا لايكات وخليكم مباشرة مع بطيبيطه، ما نطولش عليكم. السلام ليلى، كيف صبحتي؟ شوية الزين؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. كي دايرة الصحيحة؟ الحمد لله. شكرا على المكالمة ديال البارح، والله قسما بالله شنو نقول لك، بمثابة انني مشيت عند شي psychologue ولا مشيت لشي بلاصة فين حيت حسيت فعلا براسي استمتعت بواحد الوقيت زوين والنفسية ديالي ارتاحت والله. oh mon واحد الاحساس ما Dieu. كيتوصفش. الله. انا غير خطيك الزين، بارك الله فيك وشكرا، وشكرا على عطيتني من وقتك و هاني هاني. صراحة الله واحد المكالمة ما غتحيدليش من بالي والله. مهمتي. وكانت مطولة بداك الشكل، يعني شي حاجة زوينة. والله يزين ايامك ويخليك. امين. الله ويخليك الفوق الفوق. شكرا لك بزاف. كمال بليلى. لا لا خطيك. يلا يلا تنسامعوا ولا المهم صافي، فاش تكون عندك شي وقيت صيفط شي حاجة. يلا لا خطيك، شكرا، مع السلامة. الله يسلمك. سمعوا. يخلي لي الزين، يخلي لي الكلام معاك كان نزاهة. هاد نزاهة كتخلي فمك كي العسل، الكلام معاك كان نزاهة. واش غنقول لك، لا خدك وصافي. يلا زين بسلامة. حتى انا كنموت على كاظم الصاير صراحة. المهم رومانسي بامتياز، يعني عندهم يقول صراحة. هي ولكن دايرة انت مزيانه، لاباس عليك، توحشتك العفريته. والمهم صيفط لك واحد الفيديو كنت كنضحك، دابا كنموت بالضحك. احكي شي شوية تمثيلية، تفرجي فيه. ديروا اللايكات، ديروا اللايكات، راني مغامر بالقناة. ديروا اللايكات وخليو التعاليق ديالكم. صباح الورد، صباح النور، صباح الياسمين. عرفتي شنو؟ صباح كل حاجة زوينة في هاد الدنيا كنصبح عليك بها. كي صبحت الزين، لاباس عليك، كي دايرة مع الصحيحة، كلشي على خير، لا لا خطاك. سلام الزين، كي دايرة، لاباس عليك، بالصحة فطورك. الله يعطيك الصحة. اش غادي نقول لك، غير سمحي لي ما صيفطلكش هاد الصباح حتى شي حاجة، لأن عرفتي راني مرزت شي شوية والله العظيم، إلا حتى الفيديو ما درتوش. علاش؟ كنت برزيت وشي شمايت كيدخلوا عندي للقناة كيقول لك كتمثلوا التمثيل. سمعوا البا، سمعوا، سمعوا، سمعوا اش قال على البا، سمعوا. الفيديو ما درتوش، قوت برزيت. وشي شمايت كيدخلوا عندي للقناة كيقول لك كتمثلوا. رجعكم شميت، قال شي شميت كيدخلوا عندي للقناة كيقول كتمثلوا، والباقي اللي كيقولوا لي كتمثلوا نتوما كتقولوا اش اخوتي نتوما؟ لا. التمثيل وانسان، انسان ربي اللي عالم به، واحد اخر كيقول لك التمثيل. محل، سلام محل. الزين، كي داير، لاباس عليك؟ الحمد لله. بالصحة فطورك. يعطيك الصحة. اش غادي نقول لك، غير سمحي لي ما صيفطلكش هاد الصباح حتى شي حاجة، لأن عرفتي راني مرزت شي شوية والله العظيم، إلا حتى الفيديو ما درتوش. كنت برزيت وشي شمايت كيدخلوا عندي للقناة كيقول لك كتمثلوا التمثيل، التمثيل، وإنسان، إنسان ربي اللي عالم به، واحد آخر كيقول لك التمثيل. حشومة. يعني بحال تحطمت، بحال فشلت، ولكن ضروري نوقف وندير شي فيديو، فهمتي؟ ضروري. لا لا بصح، بصح، حاول، حاول، حاول. يعني بالسيف عليا، ما عندي ما ندير. ايوا المهم ليلى سمحي لي ما هضرتش معاك هذا النهار، ولكن ان شاء الله من بعد الفطور غادي نهضر انا وياك، صافي؟ مرحبا. صافي حبيبي. يلا لا خدك الزين وتبارك الله عليك، وعندك ما هضرتش معاك، الا ما هضرتش معاك هاد الليلة. صافي. يلا، زيدو. سلام. زيدو ما نسمعكم مازال باش تعرفوا الحقيقة ديالو. هذا اللي في اطار تنوير الراي العام اخوتي، القناة بغات تطير غطير. المهم ديروا لايكات. قولي لي نعس الشيطان، قولي لي نعس الشيطان، راه كنهضر معاك دابا. شوف. قسما بالله الا فاتح لك قلبك ونهضر معاك من قلبي. وشوف راه باين، راه الشغل راه باين، راه بزاف الشيء، راه نهضر واقعي. اش دابا دخلت عليك بالله، دابا انت كدوري حدايا بشي peignoir de nuit احمر، واش غنقول لك، وشميعات مشاعلين. المهم. شي بيت النعاس يا سلام. واش غادي نقول لك، انت كدوري حدايا غير الشوفه فيك، غير الشوفه فيك تجاب لي في عمري واحد 10 سنين على الاقل. غير نشوف فيك بلا ما نحاديك ما نقربك ما عرفتي اش غديري؟ سيري بحالك، سيري بحالك كي غتخرجي عليا. الله يخ-، هذا راه كان صايم زعما، هذا راه في رمضان زعما وصايم هذا قد تشوفوا ما مقبولش ليه الصيام ديالو. كنقولوها في المثل الشعبي ديالنا، كنقولوا الجاب علال الكعلال. مي. الجاب دابا شي بقى دابا تقارن لي دابا. الجاب كعلال بعلال، سمع كعلوله. الذهب هو الجالوق. لا. ونوضي تقعدي على سلامتك. مي. راه كاين الفرق. انا غير شتك صافي. شفتك فمي تحل. الله يهديك. البطعه كي دايرة، والوقفه كي دايرة، والصدر كي داير، والبياسه ما غليظة ما رقيقه. شي مشى وصلت للصدر، وصل للصدر صافي شوية غادي يبدا يهبط. سمعوا. الله يهديك. والبياس راه فيه وفيه، خدم غير عقلك شوية. وتبارك الله زعما ما نخافش عليك. واش اليدين هما اليدين، واش العنق هو العنق، واش قلتها لكم هذه ولا ما قلتهاش لكم؟ واش قلتها لكم في الفيديو ولا ما قلتهاش لكم وانتم سمعتوها من فمو؟ قلت لكم كيبغي اليدين والرجلين، راه كلب هذا. وما تسخفينيش الله يعطيك السر، راني غنطيح بعضامي هنايا وخصهم شي مولين. يخلي لي الزين، يخلي لي الكلام معاك كنزاهه. ويلي ويلي ويلي. هاد النزاهة كتخلي فمك كي دابا ما عنديش كندير شي recharge ولا شي حاجة، فهمتي؟ دابا حتى الاثنين، دابا غدا الحد ما كاين والو، والاثنين ان شاء الله انا نمشي يطلقوا لي connexion. ان شاء الله ان شاء الله. هذا ما كان. دابا انا واخا صيفط لي ما وصلنيش ال message ديالك، حتى دخلت واحد القهوة، دابا انا في واحد القهوة. عاد شفت ال message ديالك. ولكن انا عييت ما نصيفط لك، عييت ما نكتب لك، عييت ما نصوني عليك. ما عنديش connexion، ما عنديش connexion. ما عرفتش ظروفك الله اعلم بها. المهم نتمنى ان شاء الله تكون يا ربي على خير وبخير. بعدا اول حاجة هي صحتك وسلامتك، تكوني بخير ان شاء الله يا ربي، تكوني بخير. المهم دابا لحد ما غاديش نتواصل انا وياك حتى الاثنين ان شاء الله، الاثنين نتواصلوا. صافي. كنت محتاجك، كنت صيفط لك قلت لك اودي راني محتاجك، بغيت تكتب لي شي audio فيه ديك القضية اللي قلتي لي ديال فين غنمشي نستقر زعما، على ما ندير زعما شي حل. بغيت زعما تصيفطيها لي audio نحطها في القناة باش زعما ندير. هي الاولى. المهم انا كنت غادي نشاور معاك، بغيتي هو ما بغيتيش عادي. صح ما جاوبتينيش. هي الاولى بوكريش، انا حطيتك في اليوتيوب، قال لك خاص نجاوبك، قال لك بغا audio يحطو، انا حطيت ال audio ديالك، هادشي اللي قال لك صيفط لي audio نحطه في اليوتيوب، انا حطيت لك ال audio ديالك، انا فهمتك غلط. كمل. فهمت شنو بغيت نقول لك؟ داك ال plan اللي قلتي لي ديال الدار تمشي تسكن كذا، هي صيفطي لي audio ونحطو في القناة ديالي باش نعطي شوية مصداقية، شي شوية ديال هذا، لان الناس راه زعما المهم ما كتبش، ماشي مشكل. هي كفكرة جاتني في ديك اللحظة هذيك وما كتبش صافي، خيرها في غيرها، معليش ماشي مشكل صافي. يلا حبيبه دابا نخليك، الله يعطيك حبه في النوم. طريق الحسيمه، يلا فطرنا ودخلت. سير بارك عليهم اليوم الاوديوات، راه حنا مشى غامرنا بالقناة، فتنا التغاميره لديك الجيله، ما درتوش لايكات غنطير انا والقناة. تحية للمهمات ديالي، الى فيديو قادم ان شاء الله. ما نطولش عليكم باش تسمعوا شي وحدين كيوكل مدام ليلى اللي غالطه، سمعوا الحقيقة ديالو، الحقيقة المرة. تحياتي لكم.